السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة حروب وخرائط، وعودة أخرى إلى الحرب الروسية الأوكرانية وتحديدا إلى جبهات دونيتسك. وضمن هذه الجبهات نتكلم اليوم عن جبهة باخموت. حصل تطورات خلال الساعات الماضية بعد المحاولات الروسية من أجل الاقتراب أكثر نحو هذه المدينة. ما هي هذه التقدمات أو الاقترابات التي قامت بها القوات الروسية، وما هي أهميتها، وما هو تأثيرها على عموم الحرب الروسية الأوكرانية، وكذلك الخطوات المقبلة للقوات الروسية في هذه الجبهة؟ كل ذلك سنناقشه إن شاء الله خلال هذه الدقائق. أولا الخبر نأخذه عن موقع liveyomap.com، يقول أن القوات الروسية نفذت عمليات تعرضية أو هجومية بأطراف منطقة بيرستوف، وهي تقع شمال شرق مدينة باخموت. وأيضا كان هناك محاولات تقدم للقوات الروسية في منطقة أو في اتجاه فلودراميفكا اتجاه يوكوليفكا، وأيضا في جبهة سيميغيريا وكوديما وهي تقع إلى الجنوب من باخموت. وسنلاحظ ذلك كل هذه المناطق من خلال الخرائط لكي نفهم ما الذي يجري حاليا في جبهة باخموت، هذه الجبهة التي تقع الآن في قلب منطقة الدونباس أو شمال مقاطعة دونيتسك التي ما زالت تسيطر عليها القوات الأوكرانية. هذه هي منطقة باخموت أو لها اسم آخر أرتموفسك. الآن القوات الروسية تحاول أن تتقدم من الشمال الشرقي ومن الجنوب الشرقي نحو مركز مدينة أرتموفسك أو باخموت. إذن هذه التقدمات التي تحاول الآن القوات الروسية من خلالها الاقتراب نحو مركز مدينة باخموت أو أرتموفسك. نقرب المنطقة لكي نفهم أهمية باخموت. أو نلاحظ أنها عقدت مواصلات مهمة أو ملتقى عدة طرق، تقريبا 6 طرق تلتقي في هذه المنطقة ضمن مركز مقاطعة دونيتسك أو المناطق الشمالية من دونيتسك التي ما زالت تسيطر عليها القوات الأوكرانية. والسيطرة عليها معنى ذلك أن القوات الروسية سوف تسيطر على كل هذه الطرق في منطقة شمال دونيتسك. وهذه هي المنطقة التي تجري فيها الاشتباكات حاليا. في اليومين الماضيين كان هناك تقدمات للقوات الروسية من منطقة فيرجينيا نحو منطقة سالتيفيا وهي تقع إلى الجنوب من باخموت. اليوم محاولات القوات الروسية التقدم في المناطق الشمالية الشرقية من باخموت، وتحديدا المناطق المحيطة بمدينة سوليدار، وهي أيضا مدينة مهمة جدا تقع على الطريق الرابط ما بين باخموت تجاه سيفريكس وكذلك تجاه ليسيتشانسك. الذي حصل خلال الساعات الماضية أن القوات الروسية من منطقة بريفسك حاولت أن تصل إلى منطقة يوكوليفكا وكذلك من منطقة فلودوميريفكا من أجل الوصول إلى أطراف مدينة سوليدار. وكان هناك تقدمات ولكنها ليست بالتقدمات الكبيرة، إلا أنها تقريبا اقتربت من مدينة سوليدار، المدينة المهمة جدا التي تقع إلى الشمال الشرقي من مدينة باخموت. بعد هذه التقدمات للقوات الروسية ولو أنها تقدمات طفيفة، لكن ما هي الخطوة المقبلة للقوات الروسية؟ من المؤكد أنها تريد أن تعدل خط الاشتباكات وتحاول أن تحيط مدينة باخموت من الشمال، وبذلك من الممكن أن تسيطر على سوليدار خلال الأيام المقبلة أو الأسبوع المقبل كأبعد تقدير من أجل إحاطة مدينة باخموت من الجهة الشمالية. وقد تحدث هجمات أخرى من الناحية الجنوبية أو يكون هجوما على عموم هذه الجبهة في شمال شرق باخموت وكذلك شرقها وجنوبها الشرقي من أجل الوصول إلى مدينة باخموت. هل ستتمكن القوات الروسية من إحاطة باخموت من الشمال أو من الجنوب أو اقتحامها مباشرة؟ هذا السؤال ممكن أن نحصل عليه إجابة خلال الساعات أو الأيام القليلة المقبلة إن شاء الله. وإذا هذه الخطة كلها ضمن الخطة العامة للقوات الروسية من أجل السيطرة على كامل مقاطعة دونيتسك من أجل الوصول إلى الحدود الإدارية لمقاطعة دونيتسك سواء مع دينيبرو بيدروفسك أو مع زابوريجيا. إذا هذا الذي حصل خلال الساعات الماضية ومحاولات القوات الروسية من أجل السيطرة على مناطق شمال دونيتسك. نأمل نكون قد أوصلنا لكم فكرة مبسطة عما يدور من اشتباكات في مقاطعة دونيتسك ضمن الحرب الروسية الأوكرانية في شرق أوكرانيا. في الختام لا تنسوا دعمكم للقناة من أجل أن يصلكم كل ما هو جديد
في الحرب الروسية الأوكرانية من خلال قناة حروب وخرائط. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.